كيفاش انني خديت البي1 في العام الاول. قريت A1 ادوي B1 في العام الاول. هاد المدرسه الناس كاينه في جميع المدن في ايطاليا وفريمون فابور، ما كتخلصوا حتى شي حاجه، كتقراو اللغه فابور. سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر انكم مزيان، صحتكم مزيانه، كدوزوا العطله ديالكم مزيان بالنسبه للناس اللي دابا عطله. سينو الفيديو ديال اليوم البنات من شحال وانا الصراحه باغا نديرو، حتى هو من الفيديوهات اللي انا باغا نديرهم، واليوم قررت اني نصور لكم. الوغ البنات اليوم غادي ندوي لكم على كيفاش البنات اللي ساكنين هنا في ايطاليا ولا اي بلد. هي انا بعدا غنعطيكم المعلومات اللي كاينين هنا على حسب انا عايشه في الطاليان، وملي جيت هنا شنو درت باش قريت اللغه وليت كنهضر بها مزيان. و ميم طون قريتها في العام الاول اللي يلاه جيت، يلاه كي وصلت في سبتمبر وبديت القرايه نيت في سبتمبر في شهر 9. وغادي نوريكم حاجات بزاف البنات كيبانوا ليا كيبقاو يسولوا هكا في لي جروب في فيسبوك كيفاش بغينا نتعلموا الايطاليه، كيفاش غادي نديروا. الوغ كاينه واحد الوسيله اللي الواحد غادي يتعلم بها اللغه، وهي اللي هي فابور بلا فلوس، ما فريمون ما كتخلصوا حتى شي حاجه صوف واحد لاشورونس ديال 15 اورو كتخلص هذيك. سي جامي وقعت لكم شي حاجه في اطار المدرسه غيكونوا هما اللي مسؤولين، ما نتعرفوا. المهم افات كتوقع. هذه كاينه في جميع المدن اللي كاينه في ايطاليا كاملين، كاينه فيهم. غادي نعطيكم المعلومات كاملين، وغادي نعطيكم لحقاش اللغه البنات اللي بغيت نوضح لكم ان اللغه هي كتبقى هي. واخا بزاف انا قبل ما نجي هنا كنت كنقول الطليانيه سهله، ما نعرف، مي نو اون فوا كتكوني في هاد شي بلاد خاصك تهضري بهذيك اللغه اللي كيهضروا بها الناس ديال ديك البلاد اللي انت عايشه فيها. بغيتي تقضي اي غرض ديالك، بغيتي تمشي للطبيب، بغيتي تمشي لشي مكتب، شي وفيتو تقضي شي تاخدي ورقه، تمشي تقيدي ولدك في المدرسه، تمشي تهضري مع المايسترا ديال ولدك، تمشي باغا تقلبي على خدمه، باغا تصوبي السي في ديالك، باغا ديري بزاف الحاجات، خاص تكون عندك اللغه. ما يمكنش غادي تخدمي وانت ما عندكش لغه، ما يمكنش غادي ديري شي غرض ديالك وانت ما عندكش لغه، هذه امبوسيبل. دونك انا ملي جيت كان عندي الفرونسي ديالي مزيان، لونغلي المشكل انهم هنا ما كيهضروش لغه ثانيه، هما كيعرفوا غير الطليانيه ومعروف عليهم الطليان كيهضروا لغتهم، واخا تلقاه طبيب وما كيهضرش لغه اخرى. انا الطبيب ديالي اول حصه كانت عندي معاه ملي يلاه مشيت عنده، كنت ديك الساعه يلاه ديت فريمون قلت ليه واش كتعرف تهضر لونغلي؟ قال لك نو. دونك شنو تو اوبليجي انك تهضر باللغه ديالهم، ومادام انك اختاريتي انك تعيشي في هذه البلاد راك خاصك تهضري. دونك هذه النقطه الاولى، انني بغيت نقول لكم الاهميه ديال اللغه، وكلنا عارفينها، كلشي عارفه هذه، ما غاديش فريمون ما غاديش نتخالفوا على هذا الامر، كلشي عارف الاهميه ديال اللغه. شنو الحاجه البنات اللي درت انا ملي يلاه جيت؟ سمعت بان كاينه واحد المدرسه قريبه لي هنا، فريمون قريبه ليا، دو با على الدار، قريبه ليا، سميتها تشيبيا. غنخلي لكم السميه ديالها هنا، تشيبيا، سي بي اي ا بالنسبه للناس اللي كيهضروا الفرنسي، تشيبي اي ا. الوغ هذيك المدرسه البنات كتمشيو كتقيدوا في شهر 9، كتكون عندهم اما دخله في شهر 9 ولا دخله في شهر 1 اللي في جونفي. الناس اللي مثلا باغيين يدخلوا في جونفي، اول حاجه كيديروا لكم واحد تيست كتقيدوا معاهم. دابا ولات لانسكريبسيون التقييد كيدار اونلاين، كتمشيو كتدخلوا في السيت ديالهم، كتكتبوا تشيبيا، كيعطيوك تشيبيا ديال مودينا، تشيبيا ديال ميلانو، تشيبيا ديال نورسو، كاع البلايص، وانت كدير داك لانسكريبسيون اونلاين. انا غنحاول نخلي لكم السيت ديالهم. بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا لانسكريبسيون غنخليه لكم تحت في لا باغ دانفو، غير قلبوا لتحت صندوق الوصف غادي تلقاو فيه السيت، غنخليه لكم. انا ديك الساعه كنت مشيت تقيدت صافي، داروا لي واحد لو تيست، هضرت معايا انا قلت لها جو انا يلاه جايه، ما كنعرف حتى شي حاجه على حيت هي كتبقى اللغه عندها الغرامير ديالها، عندها الكونجوغاسيون ديالها، عندها كلشي ديالها، ماشي قريبه الفرونسي سي كنفهمهم. ملي يلا جيت كنفهم، ولكن انها لغه، ولكن خاصكم تعرفوا البنات ان المغاربه ولا شي وحدين مثلا من اي مهاجرين من اي بلاد كتلقى عندهم لغه كيقولوا حنا كنهضروا بالطليانيه، ولكن اون فان كونط ملي كتجي تسمعهم كيهضروش اللغه الطليانيه، كيديروا بزاف الاغلاط، كيقدروا يكونوا اما عارفين دياليكتو ديال هذيك المنطقه، ولا معلمينها بالسمع، دوكو غادي يبقاو ديما شادينها غير بالسمع وما عارفينش الاساس ديالها. دونك الا كانت عندكم الوقت ما خدامين ما والو، واخا هي راه فريمون الواحد يقدر يلقى لها الوقت، حيت كتكون غير ساعتين ولا 3 سوايع، اما في الصباح اما في العشيه، وكتقادوا نتوما على حسب الوقت. المهم انا غنعاود لكم انا شنو درت. انا لما جيت تقيدت بديت كنقرا، اول كاين بحال اي لغه كاين فيها
اقسام ولا ليفيلي كاينين فيها درجات ولا ما عرفتش شنو بالعربيه. كاين A1 A1 A2 ومن بعد B1 ومن بعد كاين T1 وكاين T2. هنا في المدرسه اللي هنا انا فين قريبه ليا كاين حدهم البي1 وحدهم B1. الوغ البنات انا شنو درت انا حيت كنت عواله ديجا باغا نمشي نقرا لونيفرسيتي نكمل العام الاخر، دونك انا قلت خاصني ناخذ البي1 في العام الاول نكون ديجا عندي ديك لا باز وكنهضر بها مزيان. قريت الاونو البنات في الدوره الاولى. ملي كتساليو الاونو كديروا واحد في الاخر ديال خاصكم تكملوا ضروري السوايع ديالكم. كاين واحد المينيموم ديال 80% ديال السوايع اللي خاصكم تكملوه باش تقدروا انكم تدوزوا الامتحان. الا ما كملتوش ديك 80% ديال السوايع ديالكم ما تقدروش تدوزوا الامتحان. خاصكم ضروري تكون عندكم واحد العدد ديال الساعات اللي باش تقدروا تدوزوا من وراء الامتحان. ماشي دونك تقدروا انكم تفوتوا شي حصص، ولكن على فين ملي يحسبوا هما السوايع ديالكم يكون عندكم 80%. حيت بزاف اللي بقاو ناقصين ليهم غير شي ساعات قليله ما قدروش انهم يدوزوا الامتحان في الاخر وصدقوا معاودين من الاول. بزاف البنات اللي كنعرفهم انا شخصيا وقعت لهم هاد القضيه. دونك البنات كتديروا امتحان الاول كيكون اكري. ملي تقريبا حنا كنقراو في سبتمبر كيدوز الامتحان في ديسمبر كيكون ديجا كيبداو يدوزوا الامتحانات. الوغ كدوزوا الامتحان اكري. ملي كدوزوا الاكري كدوزوا لوغال ولوغال كتكون بحال كتهضر معاك كتسولك على حساب داكشي اللي كتقرا. كتقراو كتبداو بالحروف والارقام وكيفاش تعرف على راسك كيفاش تدوي كيفاش دير وكتبدا تقدر بريزون بريزنتي باساتو كتبداو غاديين نتوما كتعمقوا في اللغه. دونك البنات انا خديت الاول في الدوره الاولى. في الدوره الثانيه سولتهم قلت لهم واش كاينه لا بوسيبيليتي انني نقرا الادوي والبيونو في نفس الوقت. انني حيتاش انا ما كنت ديك الساعه لا والده لا والو كان الوقت كامل ديالي. دونك كنمشي نقرا مثلا الا كانت الحصه او ادوي مثلا في الصباح في العشيه كنمشي نقرا بيونو وصافي هكا. حيت ما يمكنش ما كانوش كيكونوا بجوجهم في نفس الوقت. دونك قريت الادوي و اون ميم طون كنقرا الابيونو وفي الاخر دوزت امتحان ديال ادوي ودوزت امتحان ديال بيونو. وكنت في جونفي وفي العام الاول كنت ديجا قريت شديت البيونو. ملي في البيونو تا هو تقريبا في شهر 6 باقي نعقل كان رمضان جو بونس ديك الساعه كنا دوزت امتحان في رمضان كان جا في شهر 6. دونك دوزت ليكري ولوغال كان فيه انك كتهضر على شي موضوع ماشي بحال الاونو شويه مطور باسكو خصك تهضر تكون ديك الساعه كتعرف تهضر. وبالنسبه بزاف البنات اللي كانوا قالوا لي نيت على عاودت الفيديو القديم انا كي ما كانتش عندك اللغه باش ما هضرتيش معاهم. نو غير توضيح ان كانت عندي اللغه وكنت كنهضر غير هذيك الساعه كان وقع موضوع اخر سكو وقع لو تراك وقع انه ما كنتش عارفه تو سامبلومون بلا ما ندوي على داك الموضوع. ها في الاخر الناس ملي كي قريتي الاونو كي قريتي الادويه كي قريتي هذيك يعطيوك واحد لاتيستاسيون واحد الورقه. انا قريتي سي جامي اختار احتاجيتيها انت هذيك الورقه في لونيفرسيتي ولا احتاجيتيها نولوصو في خدمه ولا في شي حاجه ما نعرف تقدر بوتيتر في الكارطه جو بونس ملي كتبغي تاخذ الكارت سيجور ديالك جو بونس. وحتى على ود الناس اللي كيطلبوا الناسيوناليتي ديرنييرمون ولاو كيطلبوا البيونو. دونك واحد خاصو يكون ياخذ ناسيوناليتي هذه سي نورمال باسكو واحد ياخذ واحد ناسيوناليتي ديال واحد البلاد اقل حاجه انه خاصو يهضر بديك اللغه. اقل حاجه خاصك تهضر بديك اللغه ديال ديك البلاد. دونك كيعطيوك البنات واحد لاتيستاسيون اللي هذه كيكون فيها السميه ديالك الكنيه وكيعطيوك شحال خديتيه. ها هو انايا هنايا كانت ها هو ليفيلو بي ونو كيكتبوا لك ليفيلو وهذا التوتال اللي كنت جبت 75 ونص على 80 فريمون. المهم كانت هذه نقطه مزيانه سكو ها هما اللغات ليفيلي سالين حدهم كاين ها هما هادو هما انايا دابا كنت خديت البي ونو باقي بي دوي تشي ونو تشي دوي اللي تقدر ولكن هما حدهم في المدرسه اللي فيها انا حدهم البي ونو. هذا موضوع كيفاش غادي تقدروا ديروا. الحاجه اللي غادي ندوي لكم عليها سكو هما قالت ملي كتكون كتقرا كتشريو كتوبه بحال هادو هادو هما اللي قريت فيهم انا. غادي نخليهم لكم مصورين. هادو هما الكتوبه وكيكون معاهم السيديات سي جامي كنتي بغيتي تسمع كيكون معاهم السيديات اي حاجه كتكون هنايا شي تكست ولا شي حاجه كيكونوا دايرينو في السيديات راه هما عندي كيمشي معاهم السيدي ديالهم ها هو.
وصافي كتبقى تقدر الا كانت عندك فين تخدموا في الدار، ولكن هما ديجا كانوا كيخدموا هنا في المدرسه، دوكو ما كنتش محتاجه انني الحاجه اللي بغيت نهضر ليها عاوتاني، نقطه اخرى بغيت نهضر ليها في الفيديو، سي كو وانتم كتقراو كيكونوا واحد الانشطه كتحاول المايسترا ولا هذيك كدير واحد الانشطه انكم تندمجوا اكثر مع الناس، ومع سورتو مع الناس اللي كتكونوا كتقراو معاهم، ومع المايسترا حتى هي، ومع المايسترات اللي كيكونوا كيقريو تما كتندمجوا. دوكو هما كيبقاو كتحاول هي بعدا اللي كتقرينا حنا كدير انشطه باش تخلي ان تكون هذيك لانتيغراسيون، اندماج مع الناس الاخرين. دونك ملي كتكونوا كتقراو صافي، ماشي كاينين المغاربه، كاينين بزاف لي ناسيوناليتي، بزاف الجنسيات. دونك هي كتحاول دير شي نشاط باش تخلي هما كيكونوا في ديك الساعه كتكونوا مثلا دي بروجي كيخدموا 4 الناس في هذا نو، مي هي كتحاول دير مثلا. انا ملي سالت الدوره الاولى كان دارت لينا عطاتنا واحد النشاط، غنخلي لكم فيديو هنايا سي جامي لقيتو باقي عندي في التليفون، انني كنت عطاتنا هكا واخا ما كانش حقا باش تكتب بويزيه، تكتب الشعر، وفي الاخر جابت لينا ملي كانت الحفله وكل واحد كان خصو يجيب واحد الطبق ديال بلادو، وانايا ماشي غير لبست اللعبه هكا باش نبين المهم تقاليد، وان بليس دو سا كتكون لك فرصه انك غتهضر مع الناس اخرين، تهضر مع وديك شنو درنا كان صافي درنا ديك الحفله دات فريمون زوينه، كان بقى عندي سوفونير زوين، وصافي نضنا وقرينا ديك البويزيه وناني، وجات حتى الصحافه وصورونا وكانوا حطونا في الجورنال باقي عندي. وشنو بحال عاوتاني انشطه كانت مشينا مره درنا بيكنيك اونصومبل، وهذيك الساعه كانوا بزاف جاو حتى هما وجلسنا وهضرنا. هي كتحاول دير دوك الانشطه باش الواحد يهضر وتكون واحد يكون واحد الا لقيت لكم الصور باقيين غادي نخليهم لكم حتى هما هنايا، باش هذوك الفرصه ان بنادم كيهضر وكتهضر مع هذا مثلا نولسو جاي من بحال كانت عندي واحده صاحبتي من ريبوبليكا تشيكا، شكون عاوتاني بزاف هكا جنسيات كانوا افريكان، لي افريكان كيكونوا بزاف هذوك، حتى باش كتلقاي توانسه جزائريين هذه نو لي الصراحه جزائريين نو مي توانسه كاينين. دونك فرصه وكتهضري مع المايستر ديالك، وجابت هي قلقه جابت ولادها في هذاك البيكنيك، وفرصه ان الواحد يهضر ويبقى يوزي ديك لا لونغ، حيت هذيك هي ديك الفرصه في واخا حنا كنجيو للدار ما يمكنش غادي نهضروا مع الناس اللي ساكنين معنا بالطاليانيه، هذه امبوسيبل. دونك فرصه انك تبراتيكي ديك لا لونغ وصافي. هذا فريمون كانت هاد الفيديو باغا نديرو باش نوصل لكم هاد فريمون هاد السلو سيت غنخليه لكم. اي وحده كانت محتاجه انها تمشي تقرا اللغه، ولا اي واحد محتاج انه يقرا اللغه وكيشوف راسو انه ناقص في اللغه، يدخل يمشي يتقيد شي حاجه اللي كدار فابور دايرها الدوله باش الناس يقراو ويتانتيغراو وصافي. سي بون جيسبر ان لا فيديو عجبتكم وتستفدتوا من هاد لا فيديو، وغادي نحاول مره ندير دي فيديو على حسب انا ماشي بزاف باش جيت هنا في طاليان 3 سنين، ولكن بحسب داكشي اللي كنعرف مره غنبارطاجي على حسب الاسئله اللي كنشوف سورتو في لي جروب فيسبوك كيدخلوا كتقول لك بغيت هذه كيفاش ندير هذه كيفاش هذه. انا الا كنت عارفه شي حاجه افيك بليزير غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله في لي فيديو الجايين. سينو ديروا لي لي جيم لهاد لا فيديو، اللي اللي باقي ما دارش سابوني يدير سابوني، ما غتخسروا والو، غادي توركوا على ديك السابوني اللي تحت، غادي ديروا سابوني وحتى جيم ما غتخسروا عليه حتى حاجه. ديروا لايك هكا تشجعوني باش نصور فيديوهات اكثر واكثر. جيسبر لا فيديو عجبتكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده.